نحن بدنا نعرف بعض. مش انتي قلتي استعجلنا بالزواج؟ معك حق. بعتذر، أنا استعجلت. عروس بيروت، كل ليلة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.